صفر 1 5 4 0 7 8 جوج 7 3 1 1 6 0 جوج 5 0 3 4 9 7 5 جوج 5 1 1 5 4 7 7 6 0 0 3 4 1 جوج 8 7 9 4 8 3 1 6 0 8 5 5 6 0 7 0. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. أنا اسمي لحسن الحاج، 26 سنة. نشأت في قرية أم جنيبة إقليم بولمان، قرية بسيطة جدا، أناسها بسطاء. عشت في البساطة في الطبيعة، ودرست الرياضيات في الكلية العلوم بفاس. فأنا رياضي محترف في الذاكرة، كما أنني عضو في الجمعية العالمية للذاكرة. وأنا رياضي الذاكرة محترف، يعني أشارك في البطولات منذ سنة 2015. شاركت في بطولة المغرب 2015 وحطمت أرقام قياسية وطنية. كذلك مثلت المغرب في البطولة العربية في 2015، وكذلك بدأت يعني أخرج خارج يعني في أوروبا، وشاركت في تركيا المفتوحة، وفزت برقم قياسي عالمي في الأرقام الثنائية. والحمد لله هذا عطى واحد الأكل ديالو أنني نتختار باش نشارك في برنامج أوجفيتشني اليودي، برنامج تلفزيوني على شكل مسابقة يبث على روسيا واحد. فالفكرة أنني لما كنت صغير كان عندي حلم، وهذا أعطى الأكل ديالو أنني نشارك مثلا في برنامج أوجفيتشني اليودي، وهو برنامج يبث على القناة روسيا واحد. وهذا البرنامج يهتم فقط بالخوارق، الناس اللي عندهم واحد المهارات يعني ذهنية خارقة، وكيهتم بهم وكيتباروا بعضياتهم. وفي النهاية ديال البرنامج واحد الشخص هو اللي كيتعطى ليه لقب العقل الخارق، وأنه إنسان مذهل. وفي لجنة التحكيم كاين السوبر ستارز، يعني كاملين الناس المشهورة عندهم في روسيا. ومن بين لجنة التحكيم كاين بروفيسور أندريج، هو بروفيسور في علم الأعصاب، هو اللي كيعطي اليونيك، يعني كيعطي لأنه الموهبة ديالك عندها تفسير علمي وممكن أي شخص يقوم بها. فأنا تمكنت أنني نشارك في هذا البرنامج، وكانت المنافسة قوية جدا في البداية. فالأجواء كانت مختلفة عني تماما، لأنها أول تجربة أخوضها يعني على شكل برنامج تلفزيوني. لكن الحمد لله شاركت في الحلقة الأولى، وكان معي 5 الجنسيات من أنحاء العالم. كانت الولايات المتحدة الأمريكية، ألمانيا، كورغستان، والبلد المستضيف في روسيا والمغرب. والحمد لله تفوقت أنني ندوز من هذه المرحلة بعد ما قدمت واحد الأداء مبهر بالنسبة للجمهور اللي كان حاضر ليصوت لي أنه نفوز، ندوز للدور النهائي. والعرض ديالي كان على شكل ماتريوشكا، أنني حفظت 250 قطعة ماتريوشكا في 5 دقائق. ومن بعد جات لجنة التحكيم وخلطوا دوك الماتريوشكا، وتمكنت أنني نعيد يعني ترتيب واحد العائلة من العائلات اللي كانوا من بين 50 عائلة اللي كانوا عطاولي. دونك وهذا خلاني ندوز للمرحلة النهائية، وكان أمر رائع جدا وتجربة رائعة. وفي النهائي كانت عندي performance لازم نقدم فيها لوحة فنية من خلالها نوصل واحد الرسالة للإنسانية جمعاء، ونقول باللي قدرتنا غير محدودة، وأنه الأداء ديالي كان على شكل حفظ تذكر البيض. فالبيض يتشابه بالنسبة للعامة، لكن بالنسبة لنا يعني ممكن أننا نحفظ البيض ولو أنه صعب جدا. فتمكنت أنني نحفظ بيضة من 300 ونعاود نلقاها في وسط 300، وكانت واو بالنسبة للجنة التحكيم، وبالنسبة للبروفيسور كذلك، وبالنسبة للجمهور ليصوت لي مرة أخرى لأفوز بلقب العقل الخارق أو أوجفيتشني اليودي، أي إنسان مذهل. هذا البرنامج تاريخه كان بداية من ألمانيا على شكل The Brain Zuberhirn، and then وبعدها كان في إيطاليا، ومن بعد بولندا، ومن بعد في تشاينا، وأنا فزت في نسخته الروسية. وهذا شيء رائع، وأنا ممتن جدا لتمثيل بلدي المغرب. فذيك اللحظات فاش كنشوف مثلا الجمهور مروكا، وكنحس بأنني ممتن أنني بلدي المغرب، وكذلك ينادي
كيناديو لاخسن لاخسن، يعني حتى الحاء ما تنطقش عندهم، يعني نحس بأننا وحتى لو كان الاسم ديالي ما تنطقش مزيان، ولكن كنحس بواحد الشعور رائع جدا وممتن لذلك لتلك التجربة. وكذلك حتى في الكواليس مع ذوك الأبطال الخارقين من أنحاء جميع يعني أنحاء العالم كانوا معنا في الباك ستيج، كنا كنشاركوا أي حاجة، كنا كنشاركوا المواضيع اللي كنناقشوا فيها، كنشاركوا معلومات، كنشاركوا اللحظات، كأننا فعلا عرفتي بحال الا حنا في واحد كوكب آخر، كوكب آخر فيه أناس خارقون، كل واحد عنده واحد الحاجة مميزة جدا، وكنا كنستمتعوا بتلك اللحظات. فأنا ممتن جدا أنني أكون أول مغربي إفريقي يشارك في هذا البرنامج ويفوز بالبرنامج، وحققت حلم من أحلامي في صغري. كان يعجب لي سبايدر مان، يعني كل هؤلاء يعني الأبطال الخارقون، فكانوا كيفعلوا واحد الحويجات في شي شكل خارقة، وكلهم عندهم واحد المبدأ أنهم يستعملون تلك الحاجات الخارقة والقوة الخارقة اللي عندهم في مساعدة الناس والاهتمام بهم والخير. فأنا كان عندي هذا الحلم، وكان ستانلي هو أول من واحد كتب ودار مثلا سبايدر مان، إكس مان. هذا ستانلي كان عندي حلم أنني نتلاقاه، لكن للأسف توفي يعني في السنوات الأخيرة. لكن يعني حلمي تحقق أنني حصلت على لقب العقل الخارق، فهذا حلم تحقق والحمد لله رب العالمين. فكذلك حتى بالمغرب يعني بدأت الأمور بالنسبة للذاكرة يعني والمهارات الذهنية، بدأت الأمور يعني تتطور شيئا ما. نشاهد الآن يعني حتى في البرامج أناس يعني يستطيعون مثلا الحساب الذهني بالنسبة للذاكرة. فأنا أقول أنه البرفورمانس اللي قدمت في النهاية كان على شكل لوحة فنية بالنسبة للبيض. فأقول البيضة لو تهرست من برا الحياة تنتهي، لكن لو تهرست من الداخل الحياة تبتدئ. فكل الأفكار العظيمة في الحياة كانت في يوم من الأيام على شكل فكرة آمن بها شخص، ثم قام بالفعل الهائل الذكي ويعني حقق هدفه، ثم ساعد أكبر عدد من الناس لتحقيق أهدافهم. فهذه رسالتي في الحياة، هي أن أكون أصل إلى قمة من أنني أستطيع أن أدرب دماغي أو ذاكرتي لأصل إلى مستويات عالية، وبعدها أنشر للناس لكي يستفيدوا من تلك الاستراتيجيات لأنها ممكنة. يعني لم أولد بهذه المهارات، تعلمت هذه المهارات، درست أكثر من 100 كتاب حول الدماغ وكيف كيفاش تستغل الذاكرة، ثم وضعت أهداف وحققت حلمي أنني دربت دماغي ووصلت لهذه النتائج، والحمد لله والقادم أفضل بكثير، لأن هذه فقط خطوة أولى. فأي شخص كما كان عنده هذه القدرة أنه يقدر يوصل لهذه المرحلة، وأنه يدرب دماغه وذاكرته تكون أفضل وأحسن. ماذا لو مثلا تعلم الإنسان هذه الاستراتيجيات اللي نهضر عليها واللي هي ممكنة وبسيطة وأي إنسان ممكن يتعلمها وطبقها في دراسته، حتما دراسته تصبح أفضل بكثير. ماذا لو مثلا الموظف يطبق هذه الاستراتيجيات، يعقل على الداتا ديال الأشخاص اللي كيعملوا معه، يعقل على المميزات ديال الشخصية ديالهم، كيفاش يخدم تيم وورك، كيفاش يحط فرق عمل، يعرف القيادي والودود والمحلل والمعبر. فكل هذه الأشياء لما تعقل على الأسماء، حتى الأسماء، أرقام الهواتف، كتب قرأتها، يعني تقرأ كتاب وتنسى المعلومات. ماذا يعني هنا القوة ليست المعرفة، ليست قوة. knowledge is not a power, knowledge is potential power، يعني هي القدرة على القوة، لكن القوة هي الفعل، لكن المعرفة مهمة جدا. فأقول لو كانت المعرفة قوة فعقلك قوة خارقة، لأنه هو الذي يعني كي يمانجي، كي يتحكم في المعلومة، وأنه يحللها ويدير ويحطها في قوالب إبداعية من أجل أنه يكري واحد الحاجة جديدة في المستقبل اللي كتسمى ابتكار في المستقبل. كذلك الذاكرة هي أنها كتجيب من الماضي الحاضر، والإبداع كيدي من الحاضر للمستقبل. فكل ما كانت الذاكرة قوية جدا، كل ما قرارات في الحاضر تكون أكثر حكمة وأكثر يعني قوة وفعالة من أجل أنه ابتكار شيء جديد. فهذه هي رسالتي في الحياة، هي مساعدة الناس على أن يطوروا من مهاراتهم الذهنية والفكرية والإبداعية. فأنا سعيد جدا بتحقيق هذا الحلم، وأسعد بكثير باللقاء بهؤلاء الأناس الخارقون في هذا البرنامج، وتمثيل بلدي أحسن تمثيل. فأنا ممتن لهذه الأشياء، والحمد لله رب العالمين. بالنسبة للموهبة ديالي يعني اكتشفتها من خلال الدراسة، لما كنت يعني أدرس أبذل جهد كبير جدا، لكن بعد أسبوع أنسى تلك المعلومات، أو بعد مرور مثلا الامتحان
أنسى كل المعلومات. فقلت مع نفسي أريد أن أتعلم لغات أكثر، أريد التعلم أكثر، أريد قراءة الكتب، ومولوع كثير بقراءة الكتب. يعني في أسبوع تجدني أقرأ كتابين أو أكثر يعني في الأسبوع، يعني بالقراءة السريعة. هناك تقنيات كثيرة جدا. فوصلت إلى أن أتعلم. كيف أتعلم؟ أنها خطوة مهمة للتعلم. ففي المدرسة تعلمت يعني ماذا نتعلم الرياضيات، نتعلم الفيزياء، نتعلم العلوم الطبيعية. لكن كيف نتعلم يعني ما كانتش، وأنا قررت أنني نتعلم كيف نتعلم هي الأولى. هي بحال اللي قلتي بحال اللي قلتي مثلا، بحال اللي قلت عندك أمنية وحدة تفكري في تطلبيها فقط. شنو تطلبي؟ كل واحد شنو يقول. واحد يقول لي نتعلم مثلا ماركتينغ، واحد يقول لي نتعلم واحد الحاجه. لكن واحد الشخص يقول لي اعطيني نتعلم. شنو نتعلم؟ الا عرف كيفاش يتعلم اي حاجه من بعد غادي يتعلمها اوتوماتيكلي، يعني ما يحتاجش يبذل مجهود، لان فعلا عنده ديك المهاره باش يتعلم اي شيء. فهذا نفس الشيء يعني بالنسبه لي كانت قرار حطيته، هدف حطيته، تعلمت الاستراتيجيات، تعلمت الاشياء العلميه للوصول للهدف، وهذا اكتشفت راسي. دونك ما كانش واحد في العائله عنده ذاكره يعني بحال هذا الشكل، لكن عندهم ذاكره قويه. اي انسان في هذا العالم عنده واحد ذاكره قويه، لكن ما كيعرفهاش حيت ما دربهاش. فهي الذاكره بحال العضله، كل ما دربتها اكثر كل ما تصبح اقوى وافضل واسرع. باش نقوي الذاكره ديالي تنعتمد على التدريب. يعني مثلا روتيني او كيفاش كنفيق الصباح، كندير تمارين مثلا الميديتيشن بعد ما نصلي، وندير لا مارش وناكل افضل، ومن بعد نبدا مثلا في التمارين الرياضيه اللي كنقوم بها في البطولات يعني الرياضيه. يعني مثلا عندي ساعه مثلا احفظ فيها تقريبا 2000 رقم عشوائي، وبعدها مثلا أقوم بحفظ مثلا الأسماء والوجوه، وبعدها مثلا أقوم اختبار سريع في الأرقام، مثلا 400 رقم في 5 دقائق. يعني هذه الأشياء التي أقوم بها يعني في يومي، يعني في اليوم العادي نتاعي. دونك هذه هي الأشياء اللي كنقوم بها. من الطرائف اللي وقعوا في المسابقة صراحة هي أنه أنا تفاجأت من الناس اللي كانوا معنا. واحد الشخص هو ألماني، وأصله هو كان بولندا، لكن تحول لألمانيا منذ سنوات. فهو كان كيستطيع أنه يكون ماغنيت مان، كيقدر يشد الأشياء بحال قلتي بحال الهند كيولي يشدها. فكنا كنلعبوا معاه ونجربوا حتى حنا وما كنصدقوش نديروا نفس الحاجه اللي كيقدر يدير. او شخص مثلا عنده 61 سنه، ما هو كيقدر يصوت واحد الدراجه يعني هوائيه صغيرة جدا ويقدر يتحكم فيها، و 61 سنة. فكنتفاجأ فاش كنشوف لأنه اللياقة البدنية تاع هذا الشخص واو. وكذلك شخص مثلا سيدة من كوريا الجنوبية تستطيع حساب مثلا هي عندها الماستر الجراند ماستر في الحساب الذهني من رتبة 12، وهي الوحيدة في العالم اللي وصلت المرتبة. ففعلا تفاجأت بالطرق اللي كتقوم بها بالحساب الذهني، واو. فكل الناس اللي كنت عشت معاهم في الباك ستيج في الكواليس كنا كنشاركوا هذه اللحظات، فكانت واحد الأجواء خيالية وغادي تبقى مرسخة في ذاكرتي طول حياتي. سعيد جدا أنني دوزت هذه الحاجة. بالنسبة للقيمة المالية اللي فزت بها يعني في هذه المسابقة، هي ليست بكثيرة، يعني ماشي كبيرة بزاف، لكن بالنسبة لي يعني سأستثمرها في مثلا إن شاء الله في يناير المقبل سأنشر أول كتابي إن شاء الله. وهذا حلمي أن أنشر كتابي حول كيفاش أنه أي إنسان ممكن يقاض العبقرية التي بداخله، وأنه يكون إنسان كيف نتعلم، كيف نتذكر. هذه الأشياء سأنشرها في كتاب بطرق علمية بسيطة واستراتيجيات بسيطة أي إنسان في العالم ممكن يتعلمها. سيكون باللغة الإنجليزية ثم باللغة العربية، وإن شاء الله في المستقبل سيكون باللغة الفرنسية. سيكون يعني على السوشيال ميديا نتاعي، أو في المواقع يعني اللي كتبيع الكتب، يعني ممكن ياخذها أي إنسان ويستفيد من هذه المعلومات. وكذلك سأبدأ في نشر هذه الاستراتيجيات الناس اللي محتاجينها، والناس اللي بغاو يطوروا من قدراتهم ويصبحوا افضل وارقى. لان الاهداف ديالنا الا كتبناهم كاملين في لا ليست وكنشوفوهم هنا في الخيال ديالنا، المسافه بينها وبين الحقيقه هي قد هكا، هي دماغنا. فكل ما طورنا من دماغنا نصبح افضل وارقى وانجح واسعد. فهذه هي رسالتي في الحياه. كيفاش درت حتى تفوقت عليهم؟ هي بصراحه
كل شيء بالتوفيق الله سبحانه وتعالى، لكن درت أسباب وتوكلت على مسبب الأسباب. وبديت يعني الاختبار الأول كان بالنسبة لي أن أنا أقوم بشيء يعني رائع، هو أنني قمت بحفظ الماتريوشكا، وبالنسبة لهم شيء مبهر، لأنه عنده قيمة بالنسبة لهم الماتريوشكا. فتمكنت نقوم بهذا الفعل، وبالنسبة لهم شي حاجة impossible، شي حاجة outstanding، لأن مش ممكن يعني بالنسبة لهم. فهذا جعل الجمهور، حتى وأنه روسيا يعني مشارك معنا من روسيا كان معنا يعني وصوتوا لي، يعني كانت ديمقراطية بالنسبة للتصويت، والحمد